منتجات مطبخ بالتجارة الإلكترونية. هيدي utensil rest بتشبه الساحرة وبتقعد على الملقعة، بتتركب على الطنجرة تحمل الغطا وبتظهر البخار لما يندلقوا المي. هيدي spatula بتشبه ال platypus وشكلها ممتاز لتشيل كل شيء من المرطبان. هول toaster tongs بيشبهوا الأرنب وبخلوك تشيل الخبز من ال toaster بلا ما تحرق حالك. هين تخزينهم وفيك تستعملهم لتقديم الأكل. هيدي food chopper بتشبه التمساح وإلها شفرات مختلفة لتقص الخضرة والفواكه بسهولة تامة. هول measuring spoons بيشبهوا الكرز وبخلوك تقيس الكمية المناسبة من المكونات بس تطبخ، وحتى بيجوا مع egg separator ليخلوا الطبخ اسرع بكتير. هيدي spoon holder بتشبه الامواج وبتخليك تحط الملعقه بلا ما تعوم اي شيء. هيدي pasta spoon بتشبه النسي وإلها grooves بيشيلوا الباستا ليساعدوا على التقديم. هيدي tea infuser بتشبه ال baby نسي وبتخليك تعمل شاي طبيعي، بتحمل وراق الشاي وبتنحط بالمي، هيك بيجهز الشاي بدقايق. وهول paper clips بيجوا بعلبه مثل السردين وفيك تستعملهم لتخلي كل شيء منظم بطريقه حلوه.